Zulf Lone Thmathen, vraiment l'heure est grave, mais il a décidé de faire la vidéo et راسك عير الدقير لون قرص ومعنا وردي قيمي الصقور نزمير كان كنيسي قرا عمر عبد النور تكون وين كنا دامورس زميرة مرن توالين ذا شو يقدرون ذي ثمورثنا l'heure est vraiment grave. شوية نجياس كان إنسان كني ثيكوالي كيجيني نزول سيسن كنيس القبائل ثنا بغا نختار وين ولاتينا وحملنا روك أغزر نتصلصا ما رغزر نتصلصا تقعد نقرنا واقيلا كانوا يقيمي تصلصان كان سيكلي كري خدمل لا سانكسيون يسانكسيونين شريف ملال injustement parce que tout simplement نواني من سنسان خير البوفوار la suspension de la présidence NGSK avec 6 mois de sursis, 20 000 dinars d'amende, tout ça parce qu'il défendait les intérêts NGSK, ce qui est tout à fait normal dans un pays normal, mais l'Algérie c'est pas un pays normal, c'est normal. Et pourtant, الشريف ملالك شت كان في اللسان يمسلا يدغى في الكوريبسيون يمسلا يدغى في لي ماغو يمسلا يدم كيزنوزوين لي ماتش et tout. Finalement, au lieu que la justice s'autosaisisse et de convoquer ses responsables pour s'expliquer devant les tribunaux, non, لوينك شت كان يخلصن. لكن سينا معطوب ما شت كان الدولة نوثني ويجيط فني مكان هذيك انغدي ورد شلعب ما تشتكى الدولة نوثني قول غندا تغارني زرمان الوزير مرا يموقل السلطان التمغلب وشنسولي ورسعو ناري محدان إغويال كراس نار مكران مرا يفاك والي مذي الكوري أكان يهنغ ثاني يفدو يتفاك والي مذي الكوري نتمورثنا دغا نقلا نتراجو نسرا من المرض كركرسن من المرض ميتشن ويكذا كين قنوانا كيما نسن لا ليغ دو فوتبول زعما بروفيسيونيل قنواني ما نسان كر البوفوار ولكن هذا عفسن الشريف ملالي نو اوكان بوفوار réellement نو اوكان بوفوار ils ne sont que des marionnettes tout simplement à la solde d'une mafia ça il faut le dire. Je crois que le dire c'est un secret de polichinelle. الشكر اللي كردي نوك شريف ملال نغوايض les Algériens زرانوك ذا شو سبا لا décadence du football algérien. Il y a des responsabilités et ces responsabilités doivent être reconnues. قلان ولا شو كذينا تعمل بوفار باسكو دي سواس أكن يكون حوايجنا ساقي ويكذا يكون يدي سفدل أكن يكون حوايجنا يكون السوتني الفكانة وندان سومبلون دو بوفوار زعما ثنو مما نسام البوفوار أدي سواس يكون حوايجنا راه أكون ذكرنا أكون بدلنا ما كنبدلنيش تقشرني قديما دايا وسني دفني منون إيمان نون واحد نون ولا شواريلين يذون أسنا تخلصا ما كون وين ذويا ذاك مرة أدي سواس سكيرا كوني تشال اي لا كوكدو تيخلص ريالمون الشريف ملالك سان البوفوار باسكو لو فري بوفوار سان لي زون انتيغري اونيت كوم لوي باسكو ils ont tout un peuple derrière tout un peuple لو كيضرو يذون كرايون ماشي يدي مسلايوك في اللون ميم وي قادني ثنوا ما كنسوتنينكم ميم وي ذا قادني كون يدي سفدن يوني فكان سو بوفوار تاع فسم الغاشي كتمسلاينا راه في اللون يسون فيش مي شريف ملال نو شريف ملال سي توت لا كابيلي تمورت القبايله كويس فوار ميم اون دور دو لا كابيلي باسكو يا بوكو دو جون كي ريكونيس كوميم الخدمه كوركاز تتبان انك تغاضن ذاغن مرنوالي لي بريزيدون دي زوتر كلوب يون ما تشير في الدكيك الصوتي سدي مسلا يوكاذناوك يوين ديسن زراناك كنملان زران الباطل اللي قدرون زراناك إواشو السدب خضر الجزائر ويساير كرك غزال
من بعد نكوني زراني واشو ماشي تمسلاينا راه قادر مش شريف من اللال ما يمسلايد وريو قادر يزرى خاطر مانيس يزري مانيس شو يخدم يزري مانيس ثمرت القبايله وكذا فارس إلا حقد يبدل كلش أين يقدرون لا فيولونس كلي ستادنا نوضي ضروري راك تزوزو باسكو واشو شريف من اللال أو لي سوبورتير أما يتمثل أين غدينا أنا غواليس باسكو نزرع ذيلنا باسكو نزرع نتسنى نكون ينس تو سامبلومون ولاش السواش راه يصلحي هسا قاعد يبدا قرويس يبدا إلا كري ان سونتر دو فورماسيون يبدا خدم تيدت يرى دون كيلك موا ليكيب نيك تدونا تغلي يرى تدستوري لي بروميير رول سي لون دي ميور تو دو سويت en quelques mois c'est l'une des meilleures équipes en Algérie pour ne pas dire la meilleure hein la meilleure تورا بلي جي اس كا اذا انت تكشبح الجزائر au niveau international وزميرة راه كيون ماشي زميرة دي ماجيني الفوتبول الجزائري بلا جي اس كا داش تفهم هكاكي هكا ما ديفان ورقاز نشد اخسمن لكن يقار مع طوب توجور يتجدى ولا ماشي ديال الناس بيان سور شريف من اللي يبدا يقود ديونو فريد النظام ولا لي سوبورتير تلا ليدوكاسيون الفيد ليدوكاسيون يصاوض كش من تد تواشولين غير ستاد تفرج انت الماتش يرنا ويتسيليو هذيك الرول يتسيليو خسر شي طوح يرنا اديس واس كواشو تسيليا راك خسر كستاد سي دير ا كال بوين سي ان غران ايدوكاتور يسعى ان بروجي ان فري بروجي دي سيارة كان ميقاد النظام إوا كنا تشارن الجيوف نسن نتسايا سادية كان يسعى ديجا ذا شو ينقلق تنظر ذاك الساقينا إلاق أكن من لا أما لي سوبورتير أما لي جوار أما الستاف تكنيك أما تو لي ريسبونسابل جي اس كا إلا قد دوك النفوس دكفوس وكنا نسوتني شريف من الليل وثنتشجع ريمانيس كذا ذا الوحوش كاين إزدي الزينة كاين نسارة مهين ذا عدينا كوغورنا كاين نكون قلايا ذيك شريف من الليل أو كل سيبورتر نجي اسكا ذي ذيك لان ثمورت القبايل مرة ذي ذيك ثلا لي جوار تو الموند داقلاك ذي ذيك اون تو سوتيان وذا سنيني بلي لي سانكسيون كي لقات توكسنت باسكو تم حقراني تو سامبلومون سا نونور با لو فوتبول الجيريان سا نا اوكان سونس طون كان شتيغو كي ذا شو تفغام معني تفغام تقرمي مليون دون اون غير كونتر لي سوبورتر نجي اسكا باسكو نكوني اون فا با لاشي نكوني اون ايرا جوسكو بو ماشي وين غادي نتقن كان داين ساعه من البوفوار استغلق ما قموشيس ماشي د لا بوليس د الحبس ماشي د الحبس د الغرامات ماشي د الغرامات د استخر وين غادي نتقن ازداف مكرات السوسم من كوني هذا وندنيني يفوك زمان ني تقول شو السوسم من جي اسكا الساقينا جي اسكا ثغالد سوذم تزدي سوذم سوشومات الدور الحواجره يقاد راه تسدينك نسني يعجب وين يبغانا داعون جي اسكا ذيني الهان ما إلا يونا ديغري مانيس إوا كان هادي ساكر البوفوار فلاس إوا كان تيعفس نكوني ماشي دواقي يدوذ من جي اسكا ماشي دواقي يدوذ من لاكابيلي كي بال اي غوبال دونك جي اسكا ليكيب بريفيرين مع طوب الناس سي ان سيمبول دو كومباي دو لا ليبرتي ماشي اساكارات وغال جي اسكا ذاين النظام ثان ميرتنوان فيف جي اسكا كملت اما تربح اما تخسر الا كنقيم ديدس اكن يبغو يلي الحال جي اسكا الا كنقيم ديدس تربح انا تخسر نزرى بلي كلي زيكيبوك خسرانت سي با غراف واش تفرح مليح ما تزر دي سوبورتير ام جي اسكا متيكل تاع دان خسران ils ont applaudi l'équipe adverse دواكي تيقد لي لوسون تربكا يقلا قد اتفك جي اسكا يقاد النظام اتفك ثمورت القبايل يقالنا ثان ميرثنون هذا ونديني بون ويين هذا راح هذينا ثان ميرثنون